أهلا بكم في قناة زوم تو إنجليش ومع درس جديد لتعلم اللغة الإنجليزية بسرعة وسهولة. حلقة اليوم عنوانها كيفية تعبئة استمارة بالإنجليزي وكتابة المعلومات الشخصية Personal Details أو Personal Information. هذه المعلومات نفسها ممكن أن تجدوها في استمارات التقديم للهجرة، للعمل، للدراسة، أو التقديم على إجازة سوق، أو حتى في عيادة الطبيب. هذه الاستمارات متشابهة في معظم البلدان الغربية، يعني أمريكا، كندا، إنجلترا، استراليا، نيوزيلندا، حتى استمارات الدول الأوروبية ممكن أن تكون مشابهة ومكتوبة بالإنجليزي، وخاصة استمارات الفيزا والمطارات. يعني هذه المعلومات راح تكون مفيدة في حالات كثيرة لكم. قبل ما نبدأ الدرس ادعموا القناة بلايك وسبسكرايب، ساهموا بتعليق واعملوا شير للفيديو لتعم الفائدة. مستعدين؟ يلا نبدأ. Personal information، المعلومات الشخصية. Personal information. أول حقل first name، اسم المتقدم. First name. بهذا الحقل تكتبون الاسم كما يظهر في جواز السفر، نفس الإملاء بالضبط. فعندنا شخص افتراضي هو الشخص اسمه محمد العربي، فنكتب الاسم الأول محمد. الحقل الثاني middle name، الاسم الوسطي. أيضا تقارنون ما موجود في جواز السفر. إذا مكتوب في جواز السفر عندكم الاسم الوسطي تكتبوه أيضا في هذا الحقل. إذا ما موجود ممكن أنه تتركون هذا الحقل فارغ. ننتقل للحقل الثالث last name، اسم العائلة أو اللقب. last name، هذا الشخص لقبه العربي. title، اسم المخاطبة، فبالنسبة للرجل نقول مستر، بالنسبة للآنسة مس، بالنسبة للسيدة المتزوجة مسز، بالنسبة للسيدة المتزوجة أو غير المتزوجة ممكن أن نستعمل اختصار ثاني وهو مز MS، يكتب بهذا الشكل. أو الشخص اللي عنده دكتوراه أو يكون طبيب فنستعمل له اسم مخاطبة أو تايتل دكتور. بهذه الحالة عندنا الشخص المتقدم هو رجل، فيحط دائرة حول MR مستر. الحقل الخامس جندر، الجنس. جندر female هو للأنثى وميل هو للذكر، فبهذه الحالة هو رجل فيختار ميل، حط دائرة حول كلمة ميل. الحقل السادس هو date of birth، تاريخ الميلاد. date of birth، فأيضا كل شخص يكتب تاريخ الميلاد. بالعموم يكتب بهذا الشكل، مثلا هذا الشخص هو من مواليد 1990 اليوم الأول من الشهر السابع، فيكتب في هذا الحقل تاريخ الميلاد. الآن ننتقل إلى الجزء الثاني من ملء استمارة المعلومات الشخصية، واللي هو راح نزود به معلومات residential address، عنوان السكن residential address. أول حقل هو street address، عنوان الشارع street address، فنكتب رقم البيت واسم الشارع. فعندنا مثلا هذا الشخص، طبعا هذه معلومات كلها عشوائية، 123 Main Street، إذا رقم البيت هو 123 واسم الشارع هو Main Street. إذا كان الشخص ساكن في شقة فهذا بالحقل الثاني apartment number، رقم الشقة apartment number، فأيضا ممكن أن تكتب هنا. إذا كان هذا بيت وليس شقة ممكن أنه نترك هذا الحقل فارغ. الحقل الثالث هو المدينة city، اسم المدينة city، هذا الشخص يكتب أوتاوا اسم المدينة. province، اسم المحافظة province، فنكتب أيضا أونتاريو، هذا الشخص كتب أونتاريو لأن هذه اسم المحافظة اللي بيها عنوان سكن. postal code، الرمز البريدي postal code، كل مدينة وكل منطقة يكون لها رمزها البريدي، وهذا الشخص كتب رمزه البريدي. country، البلد country، أيضا الشخص لازم يكتب في هذا الحقل اسم البلد اللي فيه
عنوان السكن. كندا. في هذا الجزء من الاستمارة هو contact information، معلومات التواصل. contact information. عندنا الحقل الأول home phone، رقم هاتف البيت home phone، فأيضا الشخص يزود رقم تليفون البيت. الحقل الثاني cell phone، رقم المحمول cell phone، أيضا ينكتب في هذا الحقل الثاني. work phone، رقم هاتف العمل work phone، ينكتب في الحقل الثالث. خلوا في بالكم في بعض الأحيان بعض الناس ممكن إنه يكون عندهم رقم تليفون واحد، يعني مو ضروري تزويد 3 أرقام، بس على الأقل رقم واحد يكون مكتوب في هذه الاستمارة 3 الرفض. الحقل الرابع والأخير هو إيميل أدرس، البريد الإلكتروني إيميل أدرس، فهذا الشخص كتب الإيميل أدرس عنوان البريد الإلكتروني. mailing address، العنوان البريدي mailing address. في بعض الأحيان بعض الناس عنوانها البريدي يكون مختلف عن عنوان السكن، مثلا ممكن أن يكون عندهم صندوق بريد. إذا كان العنوان البريدي هو نفس العنوان السكن فممكن أنه نمليه بنفس المعلومات، وإذا كان مختلف نزود المعلومات للعنوان البريدي. فمثلا هذا الشخص اللي دا نستعمله كمثال راح يكتب عنوان مختلف لعنوان البريدي عن عنوان السكن. فستريت ادرس أو عنوان الشارع كتبه 123 سايد ستريت. ابارتمنت نمبر أو رقم الشقة ما موجودة بهذه الحالة. سيتي اسم المدينة كتب أوتاوا. بروفنس اسم المحافظة أونتاريو. بوستال كود الرمز البريدي كتب رمز بريدي. country البلد كندا. additional information معلومات إضافية. additional information معلومات إضافية. additional information. النقل الأول marital status الحالة الزوجية marital status، فهذه تكون بها اختيارات. single هو للشخص الأعزب، married للشخص المتزوج، divorced للشخص المطلق، widowed للشخص الأرمل، separated للشخص اللي يكون منفصل، يعني الزوج والزوجة لما يكونوا منفصلين. فبهذه الحالة الشخص المتقدم اختار single لأنه أعزب. highest level of education أعلى شهادة دراسية. highest level of education الاختيارات تكون high school الإعدادية، college الشخص اللي مكمل كلية أو جامعة واللي يعني هي تكون 4 سنين، masters للشخص اللي حاصل على شهادة الماجستير، PhD هي للشخص الحاصل على شهادة الدكتوراه. فبهذه الحالة عندنا الشخص المتقدم حاصل على شهادة الماجستير، ولذلك يحط دائرة حول كلمة masters. occupation الوظيفة occupation. الحقل الثالث هو occupation الوظيفة occupation. فالشخص المتقدم يكتب في هذا الحقل اسم الوظيفة اللي يشتغلها. الشخص اللي أخذناه لهذا المثال كتب engineer يعني مهندس. بالنسبة لكم كل شخص يكتب اسم الوظيفة اللي يقوم بها لمن تملون هذه الاستمارة. أما إذا كان شخص ما يشتغل مثلا طالب فممكن أن يكتب student. بالنسبة للنساء اللي ما تشتغل ممكن أن تكتب housewife. signature and date التوقيع وتاريخ التقديم signature and date. أول حقل هو applicant signature أي توقيع صاحب الطلب، فالشخص اللي يقدم هذا الطلب أو الاستمارة لازم يوقعها. فالتوقيع تكتبوه مثل ما يظهر في أوراقكم الرسمية وفي جواز السفر. مرة ثانية الشخص لازم يكتب اسمه وهذا يكون في الحقل الثاني applicant name اسم صاحب الطلب applicant name. فالشخص اللي استعملناه في هذا المثال اسمه الكامل هو محمد العربي فيكتب اسمه ضمن الحقل الثاني. الحقل الثالث واللي هو ينكتب به تاريخ التقديم date April 30 2022. في أمريكا وكندا ينكتب اسم الشهر ثم اليوم ثم السنة.
مثل ما ذكرت في بداية الدرس، غالبية استمارات التقديم تتطلب ملئها بمعلومات مثل اللي ذكرتها اليوم، وممكن تكون هناك تفاصيل أكثر بكثير، خاصة استمارات الهجرة، تقديم للجامعات، أو الاستمارات للتقديم للوظائف المهمة. سؤالي لكم، هل سبق أن عبيتوا استمارة طويلة جدا؟ وما نوع هذه الاستمارة؟ كتبوا لي بالتعليقات. بعض الناس يفضلون تكليف محامي أو شخص مختص بتعبئة استمارات التقديم المهمة، وأكيد هذا اختيار شخصي، لكن مثل ما شفنا اليوم تعبئة الاستمارات هي ليست عملية صعبة، لكن تتطلب الدقة في كتابة المعلومات والتأكد من صحتها، وأن الاستمارة تملأ كاملة، وإلا فإن استمارة الطلب سوف ترفض. هل صادف أن قدمت استمارة طلب معين ونرفض؟ كتبوا لي بالتعليقات. أتمنى أن تكونوا استفادتوا اليوم من المعلومات في هذا الدرس. إذا عجبكم الفيديو شاركوا بلايك وتعليق. إلى اللقاء في حلقات مقبلة. باي.